السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الامور هانيه؟ كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. فيديو اليوم هو عباره عن غاليت او غريبه ديال العسل اللي كنعرفوها كاملين، كتجي رائعه جدا، وكنتمنى يا ربي تجربوها وتعجبكم. و وكيف كتشوفوا كتجي هشيشه وكتجي خفيفه بزاف وكتجي هشيشه، وكنتمنى تعجبكم وتجربوها مع وليداتكم ومع الاهل ديالكم. ومباشره ان شاء الله غندوزو للمقادير. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وان شاء الله يا ربي يعجبكم وتجربوا مع الناس ديالكم وتجاوبوني في لي كومونتير. ومباشره الان غادي ندوزو المقادير وطريقه العمل. فرجه ممتعه. المقادير غادي نحتاجو كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كاس الا ربع ديال الحليب، نص كاس ديال الجنجلان، جوج بيضات، وناخذ غير الصفر ديال وحده كامله، جوج خمارات، جوج معالق العسل، قبيصه ديال الملح. بالنسبه للدقيق، واحد نص كيلو ديال الدقيق. حامضه مبشوره، انا خديت حامضه حكيتها غير القشره الفوقانيه ديالها، تعطي واحد النسمه رائعه على هاد الكاليط ديالنا. غندوزو للتحضير مباشره على بركه الله. كما قلت انا خديت واحد القشره ديال الحامضه حكيتها. غادي نضيف كاس ديال السنيده هو الاول، نضيف عليه كاس ديال الزيت، غندير بيضه كامله، وهنا غندير ابيض بيضه، الصفر غندهن به، غيبقى ليا هاد الصفر غادي ندهن به باش ما يضيع والو. ندير الحليب، كلشي هادشي دفعه واحده، قبيصه ديال الملح، الجنجلان حمرته قبل باقي سخون، غادي نحرك هاد الخليط كامل، نضيف ليه جوج معالق ديال العسل. اللي بغى يعوض بالكونفيتور يعوض بلا كونفيتور. العسل ما نكثروش بزاف باش ما تجيناش قاصحه، حيت العسل كيقصح الحلوى. اللي بغى يضيف فاني، انا اكتفيت بالحامض. اللي بغى يضيف واحد فاني حتى هي كتجي زوينه. غادي نخلط الخليط كامل بالطراب اليدوي على هاد الطريقه هادي حتى يتجانس لينا الخليط مع بعضياته. وغادي نضيفو الدقيق 500 غرام ديال الدقيق. الا خصنا نزيدو، الا نضيفو شويه بشويه، الا ما شفنا العجين صافي خدا القياس ديال الدقيق بركه. صافي انا غنضيف دابا الدقيق، غربلته قبل نص الكميه، ونضيف معاها جوج خمارات ونخلط، وعاود نضيف نصف الكميه اللي بقى ليا. دابا غنخلط غير بيديا من بعد هادشي باش يبان لكم
يبان لكم مزيان. بسم الله. نخلط غير بيديا دابا كيف ما كتشوفوا انها ساهله، سهله بزاف بزاف بزاف. تقدري تحضريها في اخر الدقيقه 90 كما تنقولوا. الا جا عندك شي حد وبغيتي تشربي كويس داتاي، صافي. دابا نضيف نصف الكميه اللي بقات ونجمع حتى تجمع ليا، ما غتحتاج لا دليك لا والو. اون فوا تجمع صافي بارك عليها. حنا ما بغيناش الخليط يكون قاصح بزاف، ما بغيناش يكون جاري. المهم ان حنا نتحكموا فيه. صافي من بعد ما تجمع لينا الخليط ديالنا ولا على هذا الشكل هذا كيشرب، كتخلي واحد شويه كيشرب. بالنسبه للدقيق كتزيدوا شويه الا ما تجمعش لكم الخليط. الا تجمع بركه. كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت وكنكوروا الحجم اللي بغينا، نكوروا بحال هكا. اللي بغى الحجم اقل من هذا يديروا ينقص شويه. انا كنبغيهم شويه كبار. صافي. انا خديت لاطه ووضعت فيها ورق الزبده. اللي ما متوفرش عنده ورق الزبده يدهن غير بشويه ديال الزيت. نستمر على هذا الشكل، نقرصوهم شويه حيت كيتنفخوا، ونخليوهم شعالين حيت كيزيدوا يتنفخوا. نقص شويه على هذا الشكل، وكنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل كاع الغريبات ديالي اولا لي غاليط. صدقوني كيجيو رائعين جدا الوليدات لينا حنا نشربوا بهم قهوه او اتاي. الوليدات يديوهم معاهم المدرسه تيجيو زوينين بزاف، والاضافات كيبقاو من عندنا. اللي بغات دير شويه د النافع تيجي تا هو زوين. اللي بغات دير شويه ديال الجنجلان انا درتو كيجي زوين فيهم. انا غندهن شويه ديال صفر بيضه كيف ما شفتوني، خليت صفر بيضه وغنزيد معاها شويه ديال نيسكافيه اولا قهوه سريعه الذوبان، ونزين بشويه ديال السمسم. صافي وندخلهم للفران. غنشعل عليه من التحت حتى يطيبوا، وعاوتاني نطلعهم للفوق نشعل عليه من الفوق تيتحمروا ليا وغيكونوا واجدين ان شاء الله. كنتمنى يعجبوكم، ينالوا الاعجاب ديالكم. صافي انا غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل وندخلهم يطيبوا. بالنسبه للكميه اللي عطيتكم الا جاتكم قليله دوبلوا المقادير. ديروا 2 كيلو، ديروا كيلو ديال الدقيق و2 كيسان ديال سنيده و2 كيسان د الزيت. الحليب ديروا غير كاس، والبيضه ديروا 2 بيضات. بالنسبه للناس اللي عندهم الاسره تبارك الله كبيره شويه، انا تقريبا كنصايبهم كل يومين 3 ايام كنصايبهم.
ما نحتاجوش نخليهم يخمروا، غير نفونساليو وندهنوهم ندخلوهم يطيبوا. هي تقريبا ساليت اللاطه الاولى، ندهنها وندخلها طيب، ونرجع باش نوريكم الشكل النهائي ديال الكاليت ديالنا. باش ما نطولش عليكم الفيديو يجيكم طويل، نحاول نختصر. ها كيفاش جاتني اللاطه ديالي. كما قلت انا غندهن بشويه د البيض بحال هكا يبان لكم، مع شويه ديال قهوه سريع الذوبان. غنزوق بواحد الفرشيطه نزوق غير بحال هكا بحال هكا. غنكمل بهذا الشكل هذا حتى نكمل اللاطه ديالي وندخلها باش طيب، ونرجع معكم. ندير شويه ديال الجنجلان او السمسم ونزوق به على هذا الشكل هذا صافي، ونرجع معكم من بعد ما نطيبهم. صافي من بعد ما طابوا لينا لي غاليت ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا باقيين سخان، كيجيو زوينين بزاف وكيجيو خفاف وهشاش وكيجيو رائعين صراحه. كنتمنى تجربوهم بهذه الطريقه هذه، حيت كاين عده طرق. هذه الطريقه هذه كينجحوا معاك 100%. كنتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، تشاركوهم مع الاهل والاصدقاء والاحباب ديالكم. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم كباقي الفيديوهات، وتشاركوني في التعاليق. وتنشكر كاع الناس اللي كيصيفطوا لي تعاليق زوينين وكيقولوا كلمه في حقي زوينه، كنشكرهم بزاف بصفه عامه. وشكرا لكم على حسن المتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم، فرصه طيبه.